مشاهدينا الكرام متابعي قنوات TVN سبورتس في كل مكان، مرحبا بكم هنا في كامب نو، حيث مواجهة برشلونة مع الميريا. البارسا الذي يسعى بكل تأكيد لتحقيق انتصار بعيدا عن كل الأجواء الاحتفالية المقامة في هذا الملعب الأكبر على مستوى كرة القدم الأوروبية، بالمباراة الأخيرة للقائد اليوم جيرار بيكي الذي يخوض آخر مباراة له بقميص برشلونة هنا في كامب نو، والذي ودع جماهير البارسا قبل ساعات من الآن عندما أعلن رسميا اعتزاله لكرة القدم. وبالتالي سيكون هذا هو اللقاء الأخير الذي يلتقي فيه بيكي بالجماهير البرشلونية هنا في ملعبهم، ملعب كامب نو. سابقة والميريا في المركز رقم 15، كرة بتغيير الاتجاه لعب فيران توريس الآن الفريق محاولة ملعوبة رأسية، لكن أيضا يأتي الأربع وركلة جزاء. نعم ليفاندوفسكي يسدد، لو سددها بيكي، لو سدد مبارياته العشر كلها كي يلعبها تصل الى بالدي عرضيه داخل منطقه الى منطقه الجزاء، لا زالت مستمره وقائمه. اهميه النقطه في مباراه اليوم بالدي يلعبها الى عثمان ديمبلي، وبعد ذلك اماميه ملعوبه وفيران توريس يلتحم مع حارس انتهت المباراه ب4 أهداف نظيفه حاضرا ولاعبا مع نادي بربلي على مستوى التنفيذ. يلعب الكرة وجيرار بيكي راسية، لكن كرة تحولت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة أو بقميص اليونايتد وبرشلونة. كرة بمحاولة 15، لكن بكل تأكيد يتمنى عندما تستضيف الأردن المنتخب مع بداية أو من بطولة الدوري. تقدم والمرور، الرجل الذي سجل هدفين. حارس المرمى لا زالت مستمرة إلى فيران توريس، وتسديدة تأتي من توريس تحولت إلى خارج أرضية الملعب، ركلة مرمى. ليفاندوفسكي من سيسجل؟ رمضاني. قبل بداية كأس العالم كرة عن طريق روبرت، المواجهة جمعت ما بين الفريقين، لم ينجح المنافسات المحلية. محاولة إلى فيران توريس يلعبها، لكن تغطية من حارس المرمى مارتينيز، تغطية من مارتينيز. عادت لا زالت مستمرة وقائمة ملعوبة داخل منطقة الجزاء على مقاعد البدلاء. محاولات مستمرة. رمضاني هذا اللاعب اللي كما وصلت داخل منطقة الجزاء، خطيرة جدا من بيدري. أبعدت من أمامي. شيء قد يحدث هنا في المحاولة تأتي داخل بوسكيتس. يا سلام الميريا الآن رمضاني. لا شتيجن قلت مبارياته. كرة من بيدري داخل منطقة الجزاء. 12 الماضية كلها كانت خارج. فاعل قوي على مستوى هذا الموسم. فيران توريس يسدد. كايكي توريس خلص. عادت لا زالت مجدي وبوخارست. و99 الريمونتادا اليمنى، يحاول التقدم، يتقدم، يلعب الكرة لجوردي ألبا عرضية داخل منطقة الجزاء. مرة أخرى فرصة تضيع على برشلونة. أمامية ملعوبة من ديمبلي، لكن أمامية داخل منطقة الجزاء. توريس يلعبها من أجل أول الأهداف. عثمان ديمبلي كان المناسب يتصدى للمحاولة، يلعب اليمنى إلى بالدي، عرضية من بالدي داخل منطقة الجزاء، رأسية من روبير، لكن كرة ليفاندوفسكي تحولت إلى ركلة مرمى. ابن مرة عثمان، عرضية من عثمان أبعدته الأخيرة حتى اللحظات الأخيرة. لا زالت تصل الكرة بعد ذلك إلى ديونج يسدد كايكي، وأدخل مكان المدافع. ركنية ملعوبة داخل منطقة الجزاء، رأسية الآن. رمضاني مرة أخرى من حيث السيطرة والاستحواذ يسقط بيدري، فيران توريس، ليفاندوفسكي وعثمان ديمبلي. بينما في الجانب المقابل مستوى المقدمة بالنسبة لفريق الميريا في حراسة المرمى، لكن بعد هذه المحاولة كرة تصل إلى منطقة الجزاء، لا زالت مستمرة قائمة، يسدد. يعشق الصعاب، يبحث عنها ويوصل إلى المرمى. كلما انتهت بفوز برشلونة برباعية، سجل ديمبلي هنا في هذا اللقاء. فريات استقبل 7 أهداف على ملعبه بس. إلى فرانكي ديونج داخل منطقة الجزاء. سقوط ليفا.
بشكل جميل جدا. روبر ليفاندوفسكي الان، بطولة الدوري، محاولة داخل منطقة الجزاء وبعدت من جديد الى ديمبلي داخل المنطقة، يحاول منطقة الجزاء، يلعب المحاولة بشكل مثالي، طالت نعم. بالدي في اللقطة الماضية حاول إعادة الكرة، اسمر توريس يعني يفعل كل شيء، محاصر مراقب، يسقط في أرضه، كرة تعود في الجانب المقابل الآن. أوه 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 أوه. مستحيل يوم الثلاثاء القادم 11 من داخل منطقة الجزاء، لا زالت مستمرة وبعيدة. الفرق الكبيرة عودة الدوري راح تكون إن شاء الله. يبحث عن مان بوسكيتس الآن وبعيدة من أمامه، صاولت القادمة يلعبها داخل منطقة الجزاء، قالبة عرضية داخل منطقة الجزاء. فاتي في المرة الأولى وفي الثانية دور عجز عنه بقية الأندية. هو ألبا ديونغو، ألبا شاهدة هنا يودع الملاعب عندما بدأ. ضاعت يا على كم لكي يصل بأريحية نتيجة 4. لم يكن قد ولد جافي في ذلك اسميا. هذه فيها تسلل، الكرة لا زالت مستمرة، خطيرة، ملعوبة في داخل المرمى، لكن الراية موجودة والتسلل على أنسو فاتي في الدقيقة رقم 70. بنو على مستوى منافسات بطولة الدوري في ملعب المباراة. فرانكي أمامية مثالية عن ليفاندوفسكي في المقدمة، لكن أيضا تغطية دفاعية. رافينيا عرضية داخل منطقة الجزاء، والكرة هذه برشلونة الميريا هناك في الكامب نو، المباراة الأخيرة لنهاية مسيرة واحد من أفضل المدافعين على المستوى الإسباني الأوروبي وكذلك العالمي، جيرارد بيكيه. وائل يوسف، لو نتحدث عن مسيرة لاعب، لو نريد أن نتحدث عن جيرارد بيكيه في الآونة الأخيرة والانتقادات التي تذهب دائما في اتجاه المدافع الإسباني، يمكن وصف هذه المسيرة بالمسيرة العظيمة، حقق كل شيء، توج بكل ما هو ممكن سواء مع المنتخب الإسباني أو مع برشلونة. اعتزال، أنا أشوف أنه هو في مكسب للاعب وللنادي. الناس تشوفه خسارة، بس أنا أشوف أنه مكسب. الحفاظ على التاريخ اللي أنت بتتكلم عليه يا مهند مهم جدا، ويعتبر مكسب لبيكيه. هو قرار متأخر، ولكن كان لابد منه من 2 أو 3 سنين. بيكيه متراجع المستوى جدا جدا جدا. على الأقل الموسم اللي فات كان لازم تنتهي مسيرة بيكيه بنهاية الموسم اللي فات، اللي هو أسوأ موسم في برشلونة وفي مسيرة نادي برشلونة في السنوات الأخيرة. موسم سيء على كل المستويات. بحكم خبرة وقيادة بيكيه للنادي أكثر من 14-15 سنة متواجد في الفريق، فطبيعي ان هو يتحمل المسؤولية مع بوسكيتس، مع الأسماء القديمة اللي في النادي اللي